Allah.
اللهم إنه لا طاقة لي ببلائي ولا غنى بي عن رحمتك، فاكشف به ضري وخلصني من هذه البلية إلى ما وعدتني من رحمتك. اللهم أنت كشاف الكرب والبلوى، تكشف عنا هذا البلاء. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غيرك، واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفضيحتين الفقر والدين. اللهم يا رزاق السائلين، يا راحم المساكين، ويا ذا القوة المتين، ويا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. وإن كان بعيدا فقرب، وإن